بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ادعمونا بالاشتراك والإعجاب ومشاهدة الفيديو للآخر. معانا النهاردة شيفروليه أوبترا موديل 2011. هنتكلم فيها عن مشكلة متكررة دايما بنواجهها في العربية، وتشخيص العطل بيبقى صعب شوية مع إنه سهل يعني. العربية تجيلك أحيانا بمشكلة إن أول ما تدور الصبح تلاقي العربية تعلى وتوطى. أول ما تدور الصبح العربية تعلى وتوطى وتاخد وتدي، ومش مستقرة في الصلنسي بتاعها. برضو في المشي بتلاقي العربية بتاخد وتدي معاك أو بتنتش أو ما بتسحبش كويس، وخاصة في الغيارات الأولانية اللي هي الأول والتاني والتالت. برضو أحيانا بتلاقي دخان أسود طالع من الشكمان، وبتلاقي برضو زيادة في استهلاك البنزين أو زيادة في صرف البنزين مع عدم سحبه. ممكن تنور في الحالة دي لمبة الأعطال أو ممكن ما تنورش. العيب ده متكرر معانا في العربية الأوبترا، وناس كتير بتشخصوا إن ده عطل في البوابة للأسف يعني، إنما هو ما بيكونش عطل في البوابة، بيكون عطل في مكان تاني هنقول لكم عليه يعني إن شاء الله في الفيديو ده. طبعا زي ما قلت لكم العربية تدور الصبح تلاقيها بتعلى وتوطى لوحديها كده، وعدم سحب، ومبرجله العربية على الصبحية هي وانت وبتدور. احيانا تخش عليها بجهاز الأعطال تلاقيها مسجلة عطل، واحيانا تخش ما تلاقيهاش مسجلة عطل بسبب المشكلة دي. في ناس كتيرة بتقول لك ان العطل ده عطل بوابة، هو للأسف ما بيكونش عطل بوابة. بعد ما بغير البوابة وتاني يوم او ثالث يوم يجي يدور العربية يلاقي نفس المشكلة، ان العربية بتعلى وتوطى لوحديها على الصلنسية، انما بعد ما بتسخن العربية بتبتدي تظبط معاه. انما في المشي ما بتبقاش برضو منتظمة، في عدم سحب، هو في تنتيشة ممكن برضو في المشي احيانا. العطل ده بيكون بسبب حساس الشكمان. حساس الشكمان في العربية الأوبترا بيعمل فيها مشاكل كتير. حساس الشكمان اهو، ده حساس الشكمان الفيشة بتاعته. حساس الشكمان 2 طرف، وادي راكب هنا في الشكمان. حساس الشكمان ده لما بتحصل فيه مشكلة او بيضعف او بيبوظ، بيعمل مشاكل اللي احنا قلنا عليها كلها: دخانة سوداء، ارتفاع وانخفاض الRPM على الصلنسي، عدم سحب للعربية، وزيادة في استهلاك البنزين. المفروض زي ما قلنا قبل كده في فيديوهات كتير ان حساس الشكمان الاداء بتاعه بيبقى شغال في رينج 1000 ملي فولت، اللي هو رينج 1 فولت او رينج 1000 ملي فولت على بعض الاجهزه يعني. المفروض بيبقى شغال من 400 500 600 700 800 ونازل، طالع ونازل 100 200 300 400 500 600 700 800. دي ملي فولت، ملي فولت، وطالع نازل. ده الاداء الطبيعي سواء انت واقف صلنسي او انت بتتحرك او انت او دايس بنزين او انت ماشي بالعربيه. الداتا دي بتلاحظها لو انت داخل بجهاز الاعطال، او هتلاقيه مسجل عطل. في الحاله دي هيبقى الحساس ده بتاع الشكمان بايظ لما بيعمل الاعطال دي كلها، وهيحتاج تغيير. يعني هو الحساس ما اللي يقول لك ننضفه وننقعه ومش عارف ونغسله ما بيجيبش نتيجه. ده يتغير خالص، ويفضل انه يتغير بحساس جديد اصلي او استيراد مضمون يعني. انما في غالبيه في بعض الحساسات الشكمان الجديده الموجوده في السوق حاليا بتبقى صيني، وبيبقى الاداء بتاعها مش كويس، وبتبوظ بسرعه، ما بتكملش معاك شهر ويبوظ تاني حساس الشكمان. انما الافضل زي ما قلنا نركب حساس الشكمان الاصلي بتاع العربيه، او نركب حاجه استيراد مضمونه يعني، عشان نحل المشكله بتاعه العربيه. في حاجه تانية، احيانا ممكن يكون في قطع في الفيشه بتاعه حساس الشكمان او في الضفيره، فيشه الضفيره اللي جايه من ضفيره المكنه بتاعه حساس الشكمان، وحد وصل فيشه او وصل السلكين بس وصلهم معكوسين. المفروض هو في سيجنال وفي ارضي في الحساس، فرده سيجنال اللي هي الفرده الرمادي دي، وفي فرده ارضي بتاعه الحساس. لو اتعكسوا الفردتين دول الحساس بيجرى صفر، وبالتالي بيدي اشاره للكمبيوتر
بتاع العربيه، ان العربيه يعني البنزين اللي رايح لها او اللي رايح للحجن بتاعها او رايح لمجموعه الرشاش ضعيف جدا، فيبتدي الكنترول يترجم الاشاره دي انه يرمي بنزين زياده. الكنترول يرمي بنزين زياده، في الحاله دي برضو العربيه هتدخن معانا وتبقى مش منتظمه وتاكل بنزين، والسحب بتاعها مش هيبقى طبيعي. دي اعطال حساس الشكمان في العربيه الشيفروليه اوبترا، متكرره معانا كتير كتير، وناس كتيره بتترجمها ان في مشكله في البوابه او في مشكله في الرشاشات او في مشكله في الكنترول، لكن هي المشكله بتبقى في حساس الشكمان. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.